مرحبا. اليوم بدنا نناقش ال Fourier transformation بال MATLAB لل 2D images. هون بس أنا بدي أغير ال folder اللي بدي أشتغل عليه. في عندي folder MATLAB Fourier، أنا حاطط عليه two images، هاي image gray وهاي image تانية. هون طبعا بدي أقرأ ال image اللي هي لنفرض A بتساوي IM read اللي هي cameraman dot bitmap، camera man dot bitmap، وأشتغل عليها. بإمكاني طبعا أكمل على ال B، ال B اللي هي ال stones، ولكن ال stones أنا عارف إنها هون لو بدي أفتحها مختلفة شوية. ال stones إنها colored، فإذا بدي أنا أشتغل عليها B مثلا تساوي RGB to gray، اللي صرنا قارينها stones، stones 256. هاي صار في عندي RGB to gray، yes RGB to gray، تمام. هاي clear screen عشان إذا أنا في عندي two images 256 في 256 والتنتين gray، وخلاص أنا هذه stones ما بديش إياها، ممكن أقول له clear stones 256 عشان ما يكونش عندي حاجات كثيرة بال space هذا. تمام، إذا أنا عندي two images. الآن مثلا إذا بدي أنا Fourier transformation تبع ال image A بتساوي FFT 2 لل A. تمام، وهيك احنا عملناها. طبعا بإمكاني كمان إنه أعمل له مباشرة تكون shifted وكل هذا الحكي، إنه ال AF مباشرة بتساوي FFT shift ل AF، اللي هي ال FFT 2 of A. هيك. طبعا إذا بدي أعرضها، مثلا باجي بعرضها figure comma IM show اللي هي AF، أنا بعرضها معرضات، ولكن هون بدي عشان نعملها docking تشوفوها دائما. هيك أنا عرضتها. okay، طبعا هاي مش أحسن طريقة عشان أعرضها. ممكن أروح أعمل new function عشان أعرضها. New script. okay، ال script هذا طبعا ممكن أعمله new function، بحيث إنه new function بتكون أحسن، اللي هي ال function doesn't return anything، وبدي أسميها بدي أسميها FF أو FF Fourier مثلا fast Fourier transform show. تمام، وبتاخد argument واحدة اللي هي ال image، وهون خليني أعدلها. تمام، أنا إيش هذه بتكون جواها F1 log الواحد، log الواحد زائد absolute value، و F maximum بتساوي max of F1. تمام، وطبعا F1 بدي إياها لها كلها. تمام، هيك F1، وبعدين بدي كله كما كله figure، أو إني أعملها مباشرة، اللي هي IM show image show مين اللي هو. طبعا أنا بدي أعرض حاليا ال IM to unit، okay، لأنه عندي imaginary unit 8 لمين؟ لل F1 على ال F maximum هيك عشان يعرض لي إياها. طبعا عشان ما يعمليش، أنا كان بإمكاني أعمل له هون figure comma كذا عشان، ولكن أنا بدي إياها عشان تضلهم within the same figure اللي أنا حاطه هون. okay، طيب بدي نفس ال function أعملها ل هون ال inverse Fourier. طبعا ال inverse Fourier أنا مش محتاج إني أنا أعمل له ال log كله، ال absolute هون لأنه هي، بعدين ال maximum، وبعدين IM show مين اللي هي مباشرة. أنا مش محتاج أقول له F1 على فقط. okay، بدي أخزنهم الثنتين في نفس ال folder اللي أنا فيه، save IFM show، وهذه save FF show، هاي FF show وهاي IFFT show. okay، FFT show، IFFT show. كويس. الآن هون طبعا نيجي على ال figure هاد، خليني أشوف أجرب FFT show مين اللي هي ال AF، نجرب. تمام، عرضها هنا بال logarithm زي ما انتم شايفينها بال scale اللي احنا بدنا اياه. تمام. الآن بدنا نكمل، بدنا نعمل filters، بدنا نعمل اللي هو ال grid X Y grid، mesh grid طبعا اللي هي mesh grid و grid of ناقص 128 ل 127 comma ناقص 128 إلى 127. okay، و احنا عن طريق معادلة الدائرة اللي هي r square تساوي x square زائد y square، احنا ممكن نقول له اللي هي z بتساوي sqrt ال x square plus y square. okay، وبامكاننا طبعا انه كله z بدنا اياها او c لما ال z خلينا ناخذها low pass اقل من مثلا 30، بامكاننا نشوف ال c مثلا imshow c، خلينا نشوف هايها ال c انعرضت وكأنها هنا mask. لما بدي أضرب ال AF مثلا filtered AF بتساوي ال AF dot ضرب C. okay، طبعا بإمكاني برضو إني imshow اللي هي ال AF FAF FAF أشوفها هون هيها. وإذا بدنا إن نعرضها اللي هي FFT show اللي هي FAF برضو بتبين عندي هيها هون بال logarithmic scale. تمام. الآن أنا عملت لها low pass لل image اللي عندي، ال image اللي عندي اللي هي ال A imshow A هيها اللي هو ال cameraman. تمام. بدي أعمل inverse Fourier transform لل IFF. إذا inverse خلينا نسميها inverse لل A بتساوي inverse fast Fourier transform to ل اللي هي ال I ال F A F. تمام، هاي عملناها. الآن بدي أعرض ال image بعد ما انعملها ال inverse fast Fourier transform show لمين؟ لل I A. هيها معمول لها زي blurring حواليها، ليش؟ لأنه انعمل لها filtration. طبعا أنا هون أخذت اللي هي ال Z أقل من 30. شو رأيكم ناخذها؟ هيها هون أعملهم آخذ أقل من 10 كفلتر صغير، وبعدين بعدين ممكن أنا هون نفس الشيء عملناها، وبعدين هدول هون نعمل لها blurring أكثر بكثير. ليش؟ لأنه عملنا low pass filter very sharp. طبعا راح نعيد هذا الحكي، ولكن خلينا ناخذ فلتر ثاني. okay، وبدي هون اعمل high pass filter. شوفوا شو اللي بدي اعمله هون. اخذت ال mask لل Z اكبر من 10، وبعدين ضربته بال FF اللي عندي اللي هي ال fast Fourier تبعت ال طبعا تبعت ال fast Fourier transform ل ال image تبعت ال cameraman، وهنا عملت لها inverse fast Fourier transform. بدي اعمل لها شو؟ تعال نشوف. هنا لاحظين انه اخذ ال edges، ليش؟ لانه ال high frequencies. طيب اذا بدي انا اعمل نفس الكلام ولكن اعمل ب اغير ال frequency، بدي اخذ 5 حتى نشوف. هاي هنا اختلف الوضع. طيب اخذ واحدة ثانية. اخذ 40 مثلا او 50. شوف شو هون اخذ. ليش؟ لانه احنا اذا بدنا نعرض imshow لل mask ال C وضع مختلف، هون اسود برا ابيض، يعني معناها high pass filter اللي انا سمحت له لل frequencies العالية تدخل والواطية او ال low frequencies انها ما تدخل. تمام.